السلام عليكم حبوباتي، غبره كبيره هادي. حنا اليوم قررت ندير عمتي فلوق معكم ونشارك معكم. غادي نمشيو بنتي عيات لي هاد لي سيمين اللي فاتوا، ودابا حنا مضطرين نمشيو نديرو التيست ديال لا كوفيد، تيست ديال الكورونا. عطاونا رونديفو اليوم. حنا غادي نتوجهو دابا لا كلينيك فين حنا خصنا نديروه. خليوكم معنا. كما كتشوفوا حنا وجدنا العده لي فيزيير ديالنا، لي غون، لي ماسك، وغادي نمشيو ان شاء الله ويكون خير. نتمنى ما يكون والو. المهم حنا غنشاركوا معكم هذا الشيء وهانتوما معنا. لا كلينيك اللي عطاونا فين غادي نمشيو بيننا وبينها 22 مينوت، 22 دقيقة في الخروج. نتاش ما كتمشيش لأي كلينيك، خصك تمشي لا كلينيك اللي كيصيفطوك ليها، كتسنايهم يعيطوا لك ويعطوك رونديفو، وعادا غادي تمشي ليها، تمشي ليها بالرونديفو ديالك. الوغ دابا انا عطاوني واحد المدينة بعيدة مني بشي 20 مينوت، غادي نمشيو بإذن الله. نتمنى يكون الخير ديما يا رب العالمين. سلمى خايفة من التيست؟ وي صافي ديزاغريابل. هو ماشي يعني كيعاودوا بانه ماشي شي حاجه اللي ملي كيحطوا لك هذاك لو تيوب فما تبقى شويه كوتونتيج بحال هذا، مي بحال ملي كيديروا لينا بحال هذيك لا كولتور دو غورج سلمى، ملي كيبغيو يشوفوا الحلاقه. نو ستريبتوكوك ما كتجي ديكش هذيك اللعيبه في حلقك انت كديري سي لا ميم شوز. Elle met genre sur la langue, c'est sur la langue. Non, c'est pas sur la langue, c'est الحلقه سلمى، سي جوست نسيتي. هذاك الشيء اللي كاين. المهم هانتوما معانا ونشوف الا قدرت نصور في لا كلينيك الداخل وهذا احنا مع بعضينا. سلمى جاتها السخانه، سي فري كو بقات فيها ايامات بزاف. ملي مشينا للطبيب، الطبيب تخلع قال لك لا ما نشوفهاش ما نقيسش فيها وهذا توت اون هيستوار. وملي دابا هي الحمد لله راها لاباس عليها، غير وكان بغينا نحيدو اللي خلاهم لها الشك باليقين، قلنا نمشيو نديرو التيست ونتهناو حيتاش السخانه مشات، ولكن باقي ضرينها لي ميسكل ديالها كيديروها المفاصل باقا تحتها. الوغ قلنا علاش ما نمشيوش نحيدو علينا هاد التيست ونشوفو. سي فري كو الواحد كيغامر باسكو كتمشي لواحد الميليو اللي فيه ناس مصابين ب 200%، يعني الا كان 10 الناس صحاح غتلقاي على الاقل واحد جوج اللي جاو يديروا مصابين. الحمد لله دايرين الاحتياطات ديالنا، كيف شفتوا واخدين لي فيزيير ديالنا، لي ماسك وهذا. C'est sûr que quand on va rentrer à la maison on prend une douche puis on se lave. نحيدو اكزاكتومون، نحيدو حويجاتنا نغسلو. وليدي خليتو عند الجاره ما ديتوش معايا، بقى مع وليدها. ايوا وحنايا اون فا فير نوتر ميو باش ان شاء الله كلشي يدوز في امان الله. كنسافرو كندوزو العربيه. دابا بحال وصلنا غادي لجديده، وصلنا لحد ولاد فرش. لا ماشي لهاد الدرجه، ما عرفتش في السوايع الطريق بين دابا مع لوطوروت وسي في كازا، بين كازا وجديده سي غابيد. بحال السيلون لي هادوك متامر ديالهم الزرع، هذا وزين ديال البقر والحليب، الشجر درقنا. هادوك اللي كتشوفوا فيهم طوال وكري سي المطمورات اللي كنخبيو فيهم الزرع في العربيه
الحلويات عندنا اللي تحت الارض هما مع الثلج كيديروهم فوق الارض. هما في واحد البلطة اخر هنايا une autre ferme هي كاينين فيهم. Est-ce que tu le vois? Ouais, on le voit. Mettons ton visage, il nous cache. حتى نكونوا غاديين خارجين هنا نكونوا غاديين مسافرين وغنوريكم. Mais c'était plus difficile. Parce que je suis pas une pro. هذا وزين ديال البيض دايرين فيه هاد البيضة. وزين ديال البيض ديال هنايا. هنا كيبيعوا عصير العنب. عصير. عصير. حنا وصلنا تقريبا للمدينة اللي فيها لا كلينيك اللي غنمشيو ليها. Chanson marocaine un peu. Ah, la grande roue. Il y a comme une grande roue. وصلنا. وصلنا نقلبوا لا كلينيك فينا هي. باقي قدامنا واحد 350 متر. سي لوبيتال. C'est l'hôpital? Oui. Ça c'est l'hôpital de Saint-Hyacinthe. C'est pas là qu'on veut aller. Non. Le stationnement, puis après la clinique. On doit être à quelque part ici, 10-19. On va venir par là parce que la porte elle doit être là-bas. Ici c'est 10-15. Viens par là. Et voilà, il مع البطلة ديالنا. كيفيني وري وجهي. Tu vois, c'est ici la clinique d'évaluation du dépistage. Dépistage? Dépistage. Oui. Ah oui. Santé, ça va être le temps. C'est ça. Ben, c'est pas le fun, là, mais tu sais, ça dure pas longtemps. là. C'est le nez et la gorge? Je fais la gorge en premier puis le nez après, parce que sinon, ça coûterait pas bien bon. Ok, ouais, Non. c'est vrai. Puis j'expliquais seulement que dans la pour la gorge, c'est comme le dépistage qu'on fait Oui, pour c'est juste traiter, la culture, là, pour le streptocoque et tout Ouais. ça. T'en prends ça. Donc, ta carte, t'as-tu passé dans la sécheuse? Ça a l'air. C'était l'hiver. On était partis. L'hiver, ils ils ont l'ont resté dans oublié. mon manteau. Ah, ok. Puis ça pliait. Ça Elle a glissé avec. Oui, c'est ça. Ça se peut-tu que j'avais pas son dossier Saint-Hyacinthe? Non, on l'a pas. Ok. Bon, salut. Correct, tu peux juste à côté de toi. Fait que je vais aller dans la gorge en premier, ok? Fait que tu dis A, Un, c'est deux, dans trois. A. C'est bon. Fait qu'on va aller dans le nez. Ça ok? chatouille, c'est tout, hein? Fait que dans les penches un petit peu par en arrière. Fait que y a-tu un côté que t'aimerais mieux que j'aille que l'autre? Ben là, j'ai un bouton. Ouais, fait qu'on va aller l'autre Ouais. bord. Correct. Fait que penche un petit peu par en arrière. Puis ben, je compte jusqu'à 5. OK? Fait qu'on y va. C'est pas agréable. On fait 1, 2, 3, 4 et 5. Voilà, c'est fini. Pardon. Ouais, je te redonne ça pour expliquer le jeu. Fait qu'on a les petits yeux qui coulent. Ouais. Ça va? T'as bien fait C'est ça. pas si pire que ça, finalement? C'était comme. Ça faisait pas du bien, mais oui. Ouais, je veux dire, c'est comme prendre un bouillon dans la piscine. Oui. Ah, de l'eau, oui. Puis t'as mal à la tête après. Fait Ça que va, cocotte? Mhm. Tu vas t'en sortir.
Je vais te remettre ta carte, puis le petit bout d'auto-soin. Si jamais elle fait de la température, ou si jamais ça va pas bien, refaites le même chemin, puis dites-leur que vous voulez voir, mettons, le médecin. Ok. فوالا حنايا سالينا دخلنا لا كان سريع، هذاك الشيء كان سريع جدا. سلمى كانت خايفه مي فينالمون ما كانش علاش تخاف اصلا. الحمد لله داز كلشي بخير. دابا كنزربو نخرجوا من هنايا باسكو كيما كتعرفوا كنسمعوا كاملين كي سا ريس دون لير وهذاك الشيء. وهنايا كلينيك ديال ديبيستاش وهذا. Et j'avais bien si vous voulez savoir. كيما قلت لكم انا قبيلات راهو بالرونديفو، يعني ما كتسنايش ميم با، ما كتبركيش فوق الكرسي، كتدخلي كتلقايهم كيتسناو فيك بسميتك، كتدخلي كتقضي الغرض وتخرجي. كيما شفتوا في الفيديو اللي قبل شويه في الفيديو سلمى دارت لي تيست ديالها وهذا. ملي بغينا نخرجوا عطاونا هذا الكتاب ديال كيفاش نسوانيو راسنا في الدار، وقالوا لنا ان سميتها وزاره الصحه غادي تكومونيكي معنا الا راها عندها بوزيتيف. المهم التعليمات اللي عطاونا ان حنا خصنا نديرو بحال الحجر الصحي كانهم عيطوا لينا وراه سي بوزيتيف، ما نمشيو لا للمارشي، ما نديرو حتى شي حاجه، نبقاو في الدار حتى ناخدو حتى يعيطوا لنا يقولوا لنا شنو كاين. ونتمناو خير ان شاء الله، والله يحفظ كاع الوليدات وكاع الناس يا ربي امين من هذا الوباء. حنا تنديروا اللي علينا والكمال على سيدي ربي. الوغ هو هذا. سلمى بغيتي تقولي شي حاجه قبل ما نسالي الفيديو؟ Faites attention à vous parce que c'est désagréable. Faites attention. C'est désagréable avoir de la fièvre, puis je l'ai pas, mais c'est pas le fun d'avoir de la fièvre. Puis شنو تقدري تقولي لهم بالعربيه على التيست؟ بالعربيه شنو تقدري تقولي؟ Je sais pas, c'était pas le fun. C'était désagréable. C'était désagréable. Comme si t'avais le matériel fini fait à la piscine. ضرك راسك من بعد فاش دارت لك هذاك؟ لا. اوكي بحال شاتويه. اوكي وبحال لما دخلك على بيسين. على بيسين. وديال حلقك؟ C'était comme chez le médecin quand ils te font هذيك ديال الحلاقه. ben c'était la même chose, puis ça faisait rien. C'est comme si on mettait un Q-tip sur ta gorge. اوكي. Un coton-tige puis ça. اي باه هو هذا حنت كنسمعوا بزاف الحاجات ديال تيست وسي هذا وراه واعر وكيضر وسي با كوا. فريمون 3 سكوند ميم با. شحال من سكوند؟ 5 ثواني كانت سالات هي لي تيست ديالها. Puis faut pas avoir peur parce que وخرجت الحمد لله. هذاك العده والعتاد كله اللي درنا اللي كنا مستعدين باش نديروه اون فيت درنا عاد دخلنا اللي قات وهذاك الشيء قالوا لنا حيدوه. عطاونا الماسك ديالهم هما وكتغسلي يدك. ميم لا كارت ديال الطبيب هنايا حنت عندنا واحد لي كارت ديال الطبيب خداتها في واحد الوايبس سربيته عامره بلا الكول، خداتها وبحال حطاتها فيها باش تعطيها للانفيرميير الاخرى، ما كتاخدهاش في يديها. السلامه يا ربي. فوالا كيش كنت نقول لكم اش كنت كنقول؟ واحد السيد فرانو قدامي معنا الضو خضر سكيفي ربكني. اش كنا كنقولوا؟ هنحتص. حيدنا كاع الماتيريال وهذا. عطاونا الماسكات ديالهم، غسلنا يدينا فاش دخلنا وفاش خرجنا، ما بركنا ما قصنا حتى شي بلاصه صافي. سلمى بركات على واحد الكريسي باش دير هذا. وكما قلت لكم هذيك لاكارت ديال الطبيب خداتها من عند نفس البيته ديال الكول باش تعطيها لوطخ انفيرميير. فوالا سي سا باش تعطيها لوطخ انفيرميير. وما كاينش ما تتمسهاش بيديها وكتمسها بهذيك لا سيرفييت اللي ديجا امبيبي بلا الكول وهذا باش كتعقمها.
والحمد لله. سي سا قضينا الغرض ودخلنا. انا الفيديو دابا نشرته من بعد ما دازت واحد بريسك سيمانه دابا. وعيطوا لينا و ايفيكتيفمون كما كنت انا متوقعه، كانت غير عندها ان كود شالور، ضربتها الشمس لان كانت خرجت تغدات مع الوالد ديالها في جنب الواد وما كانتش مغطيه راسها وهذا. الوغ سي سا عيطوا لينا، لو تيست كان نيجاتيف، ما عندها لا كوفيد لا والو، الحمد لله. الله ينجي الناس اجمعين. و سي سا عرفتوا هذا الوقت دابا نوصيكم تحتاطوا وتحافظوا على وليداتكم من الشمس وهذا. حنا عندنا الشمس كتكون قاصحه، يا رب تسمح ليا والوليدات الا ما داروش الاحتياط ديالهم كضر في الراس. الوغ سي سا نتمنى نكون خفيفه على قلبكم واستفدتوا من هذا الفيديو، ولو شاركت معكم غير شويه ديال المعلومات اللي على قبل هادشي ديال الكورونا وهذا. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وموعدنا في فلوق جديد. تهلاو في راسكم، مع السلامه.